ما بتحبنيش بتحبني. ايه يا خلصت واقف كده ليه؟ ايه ده؟ عايزة ايه يا فرنسا؟ ما وحشتكش؟ انت وحشتني اهو يا فرنسا. ايه ده يا اسطى؟ مش دي فرنسا بتاعت امبابو ده لوت خريستو؟ ايه ده؟ ده خريستو فرنسا. احنا مش هينفع نسكت على الموضوع ده، لازم نقول لك كنتاكي. نروح يابا ونقول له دلوقتي. طب ودي؟ سيبك منها تعالى. يلا خد انت 10 وانا هاخد 10. لا حد 10 جنيه كمان. هتعملي بيها ايه؟ هجيب قلم كح. تشتري قلم كح؟ اه. طب خدي بقى معايا 2 جنيه خديهم. اعمل بيهم ايه؟ ادي بيهم تسمى مناديل امسحي وشك من المدياش. ماشي. الحق يا كنتاكي. في ايه؟ امك بتلابلف. ازاي انت لسه على البق؟ تعالى واحنا نوريك. انا مبسوط قوي، انا مش مصدق نفسي. اتفضل يا عم عشان ما تقولش اللي احنا بنكذب عليه. ازاي يا عم زلزات؟ ازاي يا عم زلزات؟ ازاي؟ مين ده يا فرنسا؟ ده كنتاكي. مين دنجاكي ده؟ ابني. ده بيبربر يا فرنسا. هو رشاح بينزل رشاحنا الشح بيرشح. عايز ايه يا عم دنجاكي؟ لا حالته. هو بيقول ايه يا فرنسا؟ ما تدقش عليا، هو على طول كده اوعى تبقى بتشتمني يا بتاع دنجاكي انت. هو بيشتمني يا فرنسا؟ لا ما تدقش عليا. ورب انت هو بتشتمني يا عم؟ مش بتشتمني صح؟ يا خريستو بيشتمني بالانجليزي يا فرنسا. معلش هو بيعرفش عربي عشان يعرف انجليزي يا خريستو. يعني هو مش بيشتمني؟ لا. هلبس الجاكيت تاني؟ البس. انا دايما ب 250 جنيه الجاكيت ده. هو عليه عرض ده ولا ايه؟ لا يا مدعم شوف انا اصلا مش مستريح ليدي دنتي ودنكاكي بتاعي ده. لكن تجيبني. روحي له انا غلطان اللي انا نزلت. يا بتاعتي دنكاكي انت مخلفه لواحد اسمه دنكاكي.